اعوان بلديه نقاوس، اعوان تجارة، داو معاهم الدرك الوطني ودخلوا المحل، محل يملكه شاب في عمره 27 سنة. لقاو عنده زوج شكاير، شكاره لوبيا وشكاره عدس، اللوبيا فيها 42 كيلو والعدس فيها 40 كيلو. سقساوه قالوا له علاش ماكش عارض هذا اللوبيا والعدس للبيع؟ علاش راك مخبيهم هنايا؟ قال لهم مبيوعه لمول ال restaurant الفلاني، ها اسمه ها ال numéro تاعو كذا منا، شراهم عليا درك يجي يديهم. داروا له مضاربة، داروا له les menottes وداوه، présent اوه امام وكيل الجمهورية، وكيل الجمهورية دار له المثول الفوري، القاضي عطاه 7 سنين حبس. المحاكمة تمت في 23 نوفمبر، بلديه نقاوس ولاية باتنه. 7 سنين حبس، عباك معناتها 7 سنين حبس؟ 2541 يوم، 2541 يوم على جال لوبيا وعدس. يعني البقرة لو كان تعطيها هذيك اللوبيا والعدس تاكلهم في نهار، بقرة تاكلهم في نهار. يعني انا كتاجر انا مسؤول على توفير.